وَإِذْ أَخَذْنَا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِّنْهُم مَّن كَلَّمَ اللَّهُ وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ إِحْسَانًا وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِالرُّوحِ الْقُدُسِ وَلَوْ شَاءَ اللهم اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما توليتم إلا قليلا منكم ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء اللهم اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم سنة من ولا دياركم ثم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا تقتلوا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم تفادوهم والله حرم الذين آمنوا إخراجهم من الظلمات إلى ببعض الكتاب والذين كفروا فما جزاؤهم الطاغوت يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى خالدون أشد العذاب تر إلى الذي غافل عما تعمل في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين ان کا وطن سے نکالا جانا بھی تم پر حرام کر دیا گیا تھا کیا تم کتاب کے بعض حصوں پر ایمان رکھتے ہو اور بعض کا انکار کرتے ہو ان میں سے جو شخص ایسا کرے گا اس کی کیا سزا ہو سکتی ہے سوائے اس کے کہ دنیا کی زندگی میں ذلت اور رسوائی ہو اور قیامت کے دن بھی ایسے لوگ سخت ترین عذاب کی طرف لوٹائے جائیں گے اور اللہ تمہارے فانظر إلى طعامك وشرابك اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا لإبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى عيسى ابن مريم البينات وأيدناه ولكن ليطمئن فكلما فخذ أربعة
رسول بما لا إليك ثم اجعل على كل جبل كذبتم وفريقا تقتلون يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. اور ان کے بعد ہم نے مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما وقالوا منا ولا بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها ولما جاءهم كتاب من عند الله يصدق لما معهم وكانوا من صدقاتكم بالمن والأذى يستفتحون الذين كفروا فلما جاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فلعنة الله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود ما اشتروا به تكون له جنة يكفر بما وأعناب تجري من تحتها ينزل الله تحتها الأنهار على فيها رشاء كل الثمرات وأصابه الكبر وله غضب على غضب وللكافرين عذاب فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم وإذا قيل أخرجنا لكم من الأرض وأنزل الله الخبيث منه تنفقون ونزل علينا ويكفرون بما وراء تغمضوا فيه بما وراء واعلموا وهو الحق مصدقا لما معه قل فلم تقتلون الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم من بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصاركم موسى بالبينات الصدقات فنعم العجل من بعده وتخفوها وتؤتوها الفقراء
فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور وما تنفقوا من خير آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية قل إن كانت لكم الدار الآخرة ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا فيتمنوا الموت كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.